فعله شايفه عيني دار اقول فوق بزاويني فعله شايفه عيني دار اقول كل الجديد والحصري على قناة بشير الدار حمد. وصه حير غريني فعله شايفه عيني دار اقول فوق بزاويني حير غريني فعله شايفه عيني دار اقول فوق بزاويني دار اقول فوق بزاويني فعله شايفه عيني يا حقايق حنتبيني وصه محير غريني يا رجل فوق بزاويني وين الصيب نحوال وقسم بفزاره لا تحسن الصهلة والماغي الرسن صهلة والماغي الرسن الصعب نحوال وقسن خطوة عدوه وتعكسن أنا أقول فوق بزاويني فعله حير غريني صعب احوال وقسن يفزعوه لا تحسن فوق بزاويني الصهلة والماغي الرسن خطوات عدوه تعكسن فوق بزاويني شقتيهم وعزة وفخر بيهم الخلايق شاقدة ليهم طيب وفعلا سرديهم زاويني شقتيهم ليك ما بيشقتيهم قوة وعزة وفخر بيهم الخلايق شاهدة ليهم طيبوا فعلا سمديهم داروا فوق زاويني يا محندل بلزموك هيبة ملوك فوق زاويني في المواغب بنجدوك قبل تدرك بنجدوك فوق زاويني يا محندل بلزموك هيبة ملوك فوق زاويني في المواقف يعجبوك
بيعجبوك قبل تدرك بينجدوك داروا بالفوق زاويني وين أهل أسلحة الدمار أهل أسلحة الدمار موت قاتل الأسرار داروا بالفوق زاويني بيقدع خشم نار بيقدع خشم نار بيقول الترزم حدار زاويني وين أهل أسلحة الدمار أهل أسلحة الدمار موجات الإصرار زاويني بيقدع خشم نار بيقدع خشم نار بيقول الترزم حدار ده فوق زاويني وصفهم حير غريني